مجموعة رونو كتشري ديال الاجزاء باش تصنع السيارات ديالها في المغرب، وكاين بعض الاجزاء كنصدروا من المصانع ديال رونو في اوروبا. وفي 2023 فتنا 2 المليار ديال الاورو، الحمد لله. 2030 خص يكون الهدف ديالنا ديال الادماج المحلي تقريبا 75% حتى 80%، ورقم المعاملات الشراء ديال الاجزاء في 2030 خصو يوصل 3 المليار ديال الاورو. حنا كنتواجدوا في تكوين معهد صناعة السيارات رونو. تعلمنا سلامه العمل، ومن بعد تعلمنا مهارات اتقان تلحيم السيارات. اختاريت هذه المهنة هذه حيت كتعجبني بزاف وعندها مستقبل في المغرب. اول سيارة صنعتها حسيت بالفخر والثقه، واكثريه من شفتها خارجه من مصنع رونو طنجه. احسن حاجة احب في عملي هي وحده الفريق والانسجام نحو هدف واحد من اجل تحقيق اهداف المجموعه. اشتغلنا مع وزارة التعليم العالي، cursus ديال التكوين ديال التدريس في صناعة السيارات. ما كانش يمكن لنا نوصلوا لهذه التنافسية ولا هذه الارقام اللي تنتكلم عليهم في السوق الاوروبي، اللي هو السوق الاول ديالنا، الا ما كانش واحد المنظومة معنا ديال الخواص كتخدم معنا يوميا في المصانع الجوج باش يمكن ليها تعطينا جميع الحاجيات ديالنا من ناحية القطاع السيارات، نصنعوا واحد السيارة ولا سيارات اللي يكونوا عندهم واحد التنافسية جد عالية.